منجنيق، منجنيق يا عيال. Let's go. Okay، طين. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم مصطفى ورجعت لكم بسلسلة جديدة بالقناة. شباب، هاي السلسلة عبارة عن لعبه اسمها تابز. هاي اللعبة معركة، هي جيشين، احنا اللي نسوي الجيوش، مو هم، احنا اللي نسوي جيوش ونتحكم بيهم وبنوعهم وبعددهم. فهاي السلسلة شباب اذا حبيتوها، هسه راح تشوفون الفيديو، خلينا نوصل هذا المقطع 100,000 like اذا حبيتوها، انا متاكد راح تحبوها، بس وصل هذا المقطع 100,000 like واشتركوا بالقناة اذا ما مشتركين. فاليوم فكرة الفيديو او فكرة المعارك اللي راح نسويها، راح نسوي الفيل. الفيل هو يعتبر احد العناصر مال الجيش، الفيل ضد كل نوع من انواع الجنود، واذا ما قدر لاي جندي راح نخليهم كلهم ضده ونشوف هل يقدروا له او لا. يلا let's go. Well well well، هاي ساحة المعركة شباب، الساحة فارغة كليا. نجيب هذا الفيل او الماموث، خلينا نسميه فيل. Okay، هذا الفيل يا شباب، هذا الفيل وحده، ما راح اخلي وياه. شوف شلون قاعد يهز بالقاع. Okay، تمام. نرسبن اول جندي اللي هو هذا الجندي المسكين الفقير، ها الله يساعدك. يلا 1 2 3، لتبدأ المعركة، لتبدأ المعركة. جيبه. حلو حلو، Nice nice. الجندي اللي بعده protector، هذا مدافع. شباب نجربهم كلهم واحد واحد، لابد ان اكو جندي قوي او فد شي خارق. خلينا نشوف، خلينا نشوف. جيبه. شنو؟ مات، انتهى انتهى. اللي بعده، اللي بعده يا شباب، هذا شو؟ ابو رمح، ابو الرمح. يلا let's go let's go. ايوه بالرمح، بخشمه، بالخرطوم. Okay انتهى، خلاص خلاص. روح خلينا نشوف هذا stoner، رامي الحجارة. Okay خلينا نشوف رامي الحجارة شباب. Okay okay، لا والله ضربه بحجارة. ضربه بحياره. Let's go let's go. الفيل خرافي. شنو؟ اوه اوه شباب، هذا شكله مشعوذ، شكله مشعوذ. روح start، روح start. يوبا ايش طلع من جوا القاع؟ Oh my God، بس ما يصمد قدام الفيل. روح انت، خلينا نجيب هذا. هذا لازم بيده 2 اكسات، بس axe حجري. Okay روحوا روحوا قاتلوا، روحوا. وي. دوس عليه دوس عليه دوس عليه. اوه والله قوي، والله قوي. تحمل تحمل. Blue حفظه شباب، blue الازرق الفيل، الاحمر باقي الجنود. Okay فيل ضد فيل بالنهاية شباب، بالنهاية. خلينا نجي على الجنود الباقين. هذا شنو؟ هذا لابس سترة وشورت. يلا روح روح روح، انتهى انتهى. روح انت جيب ال farmer، farmer الفلاح. يلا يا فيل، يلا يا فيل، يلا يا فيل. Okay شباب، ما حد يصمد بوجهه، ما حد يصمد بوجهه. خلينا نشوف هذا، هذا ايش لابس؟ لابس هذا مال قش. يلا نعتمد عليك، روح روح. تقدر تقتل الفيل، تقدر تقتل الفيل. والله زين، تحمل ضربة ضربتين وداس عليه، انتهى، صار من الماضي. نشوف هذا potion seller، هذا شكله بيده بوشنات. Okay يلا روحوا. اوف شمر عليه potion، بوشنين. Okay سمعت الصوت؟ Okay harvester، تمام. هذا على اساس اللي يحصد بيده هذا المنجل. يلا روح روح روح، اقتل الفيل. شنو هاي الفيل طاح. Okay okay، جي قتله. الشباب احنا ما نشجع الفيل، ما نشجع الفيل، نريد واحد يقتل الفيل. الفيل الازرق لازم يموت اليوم. Blue victory، لازم الفيل الازرق يموت اليوم، يعني بطريقة او باخرى. اوه بدا الشغل، بدا الشغل، بدا الجنود الاقوياء. عندنا هاي اعتبار 3 جنود، واحد يدفعهم واثنين بالعربانه قاعدين. روحوا روحوا. Okay طبوا جوا، طبوا جوا، طبوا جوا. Okay خلينا نشوف، خلينا نشوف ايش سووا. 2 ماتوا، بقى بس السايق، بقى بس السايق. والله شمرهم شمرهم، ما يفيد، ماكو فايده. الجندي الاخير بهذا المجموعة، هذا يطير، صاعد عنده مكناسه، لا مو مكناسه، هاي جناحاته. على ايدينا غراب، غرابات، غرابات. شنو جمع غراب؟ كتبونا بالتعليق. اوه اوه، هذا غراب يجي. دمجو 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 شباب. حلو والله شباب، اني قاعد اشك ما حد يصمد بوجه هذا. الشايل بايده يعزف موسيقى. روح روح ابو الموسيقى، اعتمادنا عليك، جيبه. ما يفيد ما يفيد. square. جندي كلاسيكي. روح روح الجندي المقاتل. تقدر؟ لا والله ما يقدر. جعصه جعصه. okay، archer archer archer، مو بال clash، لا، بهنا ب tabs. حفظوا اسم اللعبة شباب، اسمها tabs. يلا روح روح. ايو، بالسهم. okay، جيبها بسهم ثاني. والله بخرطومه. شوف هذا السهم بخرطومه جابه بالدرب الزرقاء. والله عنده aim زين هذا، بس ال aim ما يفيد. هذا healer، هذا healer ما يفيد باي شيء. هذا يعطي دم للجنود اصدقائه بس ما يهاجم، اكيد يموت. يعطي دم للجنود لجماعته. يلا knight محارب. اوه، المحارب الرسمي، سيف ودرع. روحوا روحوا، لا تبدا المعركه. okay، شنو هاي؟ هي هي، الو الو. يقول وخر وخر. جعبه جعبه، شنو جعصه. nice nice، لحد الان الفيل مقاوم. okay، اوه، منجنيق منجنيق يا عيال، let's go. okay، بين هاي. okay، جيبها بعد واحده، جيبها بحجر. لا يوجد امل. بديت the king، the king قوي شباب، the king، the king الملك. شوف السيف مالته اطول منه. okay، خلينا نشوف. املنا بيك الملك، روح يا الملك، عين جيبه. okay، شوفوا تحمل، الملك قوي، الملك قوي يا شباب، الملك قوي. ادي شوي امل بيه، عندنا شوي امل. okay، هاي الضربة الثانية. دا يتدمج الفيل، دا يتدمج، دا يتدمج. okay، دا يطوف عليه. شنو هو؟ في ايه؟ هو في ايه؟ ضربة. اي الملك، روح روح روح، كفو كفو، روح روح. واخيرا واخيرا مات الفيل. كفو يا الملك، كفو يا الملك، كفو. حلو الملك، سويت اللي عليك. روح، خلينا نشوف هل اكو واحد بقوة الملك او لا. يلا، shield barbar. ها، بس shield. okay، شكله ضعيف شوي، شكله ضعيف. هذا مات، مو مات مات. okay، حاليا بس الملك. شيل هذا، حط بعض الرمح شطوله. holy moly. يلا let's go، تبدا المعركه. جيبه. blue victory، شيء اكيد. انت روح، الله وياك. جيب هذا الثاني، هم محارب عادي، درع ورمح. مات مات. شباب، نريد هيك اشياء مميز. اوه، ضام لكم شغله، ضام لكم شغله يا شباب. هذا شنو؟ ها، عند ابوه، يمكن ابو الحية هذا. yep، ابو الحيه. شوفوا هاي الحيه، هاي ابو الحيه. okay، الحية ماتت، هو هم مات ايضا. okay، نشوف هذا السلاح. يمكن هذا الجندي يرمي اسهم اذا مو انا غلطان، اعتقد. اي، ما سوى هاي التجة. ارمي ارمي. لحظة شباب، خلي نرجع لي ورا، خلينا نرجع لي ورا حتى يصير عنده مجال يضرب السهم. يجوز بسهم واحد يموت. اوه، oh my god، oh my god. بعد وحده، بعد وحده. اي، شد حيلك شد حيلك. ما يقدر ما يقدر، ومو اكيد ضربتين. هذا اللي اقول لكم عليه، هذا الثور الضايج، ضايج كلش هذا. يلا روحوا. اي، راح انتحاري هذا، نسميه انتحاري. والله طيحها للفيل. طيب، اوه، بوكسات يضرب بعد بوكسات. وين؟ اريد اشوفه. هذا جوه، هذا جوه. حلو، ايش قاعد يصير؟ okay، مشلب بيه وانا افتر وياهم. تمام، red victory، red victory. هذا الثور فاز. حاليا الثور قتل الفيل والملك قتل الفيل. عندنا الجندي الاخير زوس. زوس هذا ابو الصاعقه. يلا let's go، let's go. خلينا نشوف. اوه، شوف ضربة زوس، شوف ضربة زوس شباب. wow wow، روح روح، تقدر زوس، تقدر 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 تقدر. قبلك قدروا اثنين، هل تستطيع انت تاخذ الثالث؟ تقدر تاخذ الثالث؟ تقدر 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 تقدر. blue victory، خسر زوس. okay. راح نجرب المجموعة الأخيرة، هاي آخر مجموعة. عندنا اثنين فايزين، king والثور. خلينا نشوف هذا ابو نطحة، ابو كلة. زين، شوف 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 ابو نطحة، ابو نطحة مات. شيل ابو نطحة. ice archer، رامي السهام الجليد. okay، على اساس هذا السهم جليد ويجمد، ما اعتقد يمشي ويا الفيل، ما ينفع ويا الفيل، ينفع ويا الجنود الصغار. brawler، brawler بيده axe ودرع. يلا let's go، axe و shield. مع السلامة، مع السلامة لو تقاوم، مع السلامة لو تقاوم. قاوم شوية بس مات. تمام، عندنا هنا هذا ابو اكسيان. وي شلبي شلبي، والله عجبني الحركة، عجبتني الحركة. لا احس هذا يقدر. blue victory، ما يقدر. blue victory. شيل هذا، خلي Valkyrie، Valkyrie تطير. let's go. يابا يابا، كفو كفو كفو. ما يقدر يدمجها، يمكن ما يقدر يدمجها شباب. بهاي الطريقة راح تقدر تكتله، راح تقدر تكتله ال Valkyrie، راح تقدر، لان هو ما يدمجها نهائيا. صاعده فوق وتدمج بيه الى ان يموت. خلينا نشوف. يلا ال Valkyrie، red red victory. ال Valkyrie فازت. كفو كفو، شكرا Valkyrie، سويتي اللي عليك. هاي شلون تروح؟ clear. Jarl، Jarl انسان على هيئة ثور، ولازم بيده axe كبير. يلا روح روح روح، تقدر؟ هل تستطيع؟ هل تستطيع؟ هل تستطيع؟ شباب اعتقد راح يموت. انجعص. ال damage مال الفيل كلش قوي، كل بعيونه، شوف عيون الفيل، شوف عيون الفيل شلون حول. okay، ايش قاعد يصير؟ قوي والله شباب، تحمل كتل. ضاج ضاج الفيل. نها okay، عندنا الجندي الاخير لهذه الحلقة يا شباب. اوه والله مو جندي، خمس جنود، ثلاثة فوق السفينة واثنين شايلين السفينة. اعتقد الشايلين السفينة ما يقاتلون، بس هيك شايلين السفينة. يلا لا، خلينا نغير مكانها، خليها هيك قدامها. يلا روح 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 روح. اوه شمروها شمروها. قوم، هذا واحد مات. لا لا لا، ما ماتوا، قاموا. اهل الرمح، اهل الرمح، خمس جنود يقدرون على الفيل. خمس جنود، خمس جنود. Okay، روح. اي واحد مات، مو بقى بس واحد. GG GG. okay شباب، عندنا المعركة الأخيرة، فيل ضد فيل، الفيل الأحمر ضد الفيل الأزرق. 1 2 3، لتبدأ المعركة. يلا روحوا روحوا، جيبه جيبه. شباب شو تشجعون؟ أزرق لو أحمر؟ أزرق لو أحمر؟ أزرق لو أحمر؟ يوم مطلة والله مطلة. oh my god، oh my god يا شباب، عركة خرافية، معركة أسطورية. okay خلينا نشوف منو يفوز. هسه واحد دا يدمج بالثاني. ها السلام عليكم. okay منو blue صاحبنا فاز، مو الجديد، اذا القديم. okay شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم، اتمنى هاي اللعبة كلش حلوة جديدة طبعا. اذا عجبكم هذا الفيديو وتريدون اكمل عليها، عندي افكار كومة براسي، ويعني تشكيلات جنود وهاي وكذا. اذا عجبكم هاي السلسلة like و100,000 like، وتشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، وبس مع السلامة.